معنا نحج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نحج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا نلتفي هنو كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى بنضال. ولكي لا نلتفي هنو كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى بنضال. هات الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال. والغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال. فردوس الرحمن ظلال. معنا نحج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. عادت